Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Duae Joshan Al Kabeer ke bahut se fayde hain aur iski apni ek ahmiyat hai. Duae Joshan Al Kabeer ke faydon ke silsile se milta hai ki jo shakhs ghar se nikalte waqt is dua ko padhe ya apne paas rakhe to khuda usko har bala se bachayega. Aur jis ghar mein ye dua ho wo ghar aag ke jalne se aur chori se mehfooz rahega. Aur agar koi bimar insaan خلوص نیت کے ساتھ اس دعائے جوشن کبیر کو پڑھتا ہے تو پروردگار عالم اس کو شفا عطا فرمائے گا اور اگر کوئی انسان اس دعا کو اپنے کفن پر لکھوائے تو خدا اس پر عذاب نازل نہیں کرے گا روایت میں ملتا ہے کہ جو شخص ماہ مبارک رمضان میں 3 times تین مرتبہ دعائے جوشن کبیر پڑھتا ہے تو جہنم کی آگ سے محفوظ رہتا ہے اور بہشت اور جنت میں داخل ہو جاتا ہے دعائے جوشن کبیر میں 100 fasl ہیں یعنی 100 bands ہیں ہر بند کے آخر میں یہ پڑھنا ہے سبحانکا یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب تو آئیے ہم سب مل جل کر دعائے جوشن کبیر پڑھتے ہیں اور اپنے پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں بار الہ آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے مخلص غلاموں میں شمار فرما أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا سید السادات یا مجیب الدعوات یا رافع الدرجات یا ولی الحسنات یا غافر الخطیات یا موتی المسئلات یا قابل التوبات یا سامع الاصوات یا عالم الخفیات یا دافع البلیات سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا خیر الغافرین یا خیر الفاتحین یا خیر الناصرین یا خیر الحاکمین یا خیر الرازقین یا خیر الوارثین یا خیر الحامدین یا خیر الذاکرین یا خیر المنزلین یا خیر المحسنین سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من له العز والجمال یا من له القدرة والکمال یا من له الملک والجلال یا من هو الكبير المتعال یا منشئ السحاب الثقال یا من هو شدید المحال یا من هو سریع الحساب یا من هو شدید العقاب یا من عنده حسن الثواب یا من عنده ام الكتاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا من تواضع کل شیء لعظمت یا من استسلم کل شیء لقدرت یا من ذل کل شیء لعظت یا من خضع کل شیء لحیبت یا من انقاد کل شیء من خشیت یا من تشققت الجبال من مخافت یا من قامت السماوات بامره یا من استقرت العرضون بإذنه یا من یسبح الرعد بحمده یا من لا یعتدی علی اہل مملکته سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا غافر الخطایا یا کاشف البلایا یا منتہ الرجایا یا معجز العطایا یا واہب الحدایا یا رازق البرایا یا قاضی المنایا یا سامع الشقایا یا باعث البرایا یا مطلق الاسارا
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفقر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرداء يا ذا المن والأتاء يا ذا الفضل والكذاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا العلاء والنعماء يا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا مانئ يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل محموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مغلول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ودتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند عواشتي يا صاحبي عند غربتي يا وليي عند نعمتي يا غياسي عند قربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند سراري يا معيني عند مفضئي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفذ الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا مهيل يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والعسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرزوان يا ذا الهجة والبرحان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرافة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو ثاني كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويبنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا محوّن يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في ملكه مقيم
یا من وفی سلطان ہی قدیم یا من وفی جلال ہی علیم یا من ہوا علی عباد ہی رحیم یا من ہوا بکل شین علیم یا من ہوا بمن عثاہ حلیم یا من ہوا بمن رجاہ کریم یا من ہوا فی صنعہ حکیم یا من ہوا فی حکمتہ لطیف یا من ہوا فی لطفہ قدیم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لا یرجع الا فضلہ یا من لا یسعل الا عفوہ یا من لا ينظر الا بره یا من لا يخاف الا عدله یا من لا يدوم الا ملكه یا من لا سلطان الا سلطانه یا من وسعت كل شيء رحمته یا من سبقت رحمته غضب یا من احاط بكل شيء علمه یا من ليس احد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر یا فالق الحب یا رادق الانام سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اے وہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے اور جو تجھ سے فریاد کرتا ہے تو اس کی فریاد تک پہنچتا ہے نجات دے ہم کو جہنم کی آگ سے اے پالنے والے بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رزي يا زكي يا بدي يا قوي يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أزهر الجميل يا من ستر الكبير يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك السترة يا عظيم الآف يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة یا صاحب کل نجوا یا منتہا کل شکوا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا النعمت السابقہ یا ذا الرحمت الواسعہ یا ذا المنت السابقہ یا ذا الحکمت البالغہ یا ذا القدرۃ الکاملہ یا ذا الحجۃ القاطعہ یا ذا الکرامۃ الظاہرہ یا ذا العزۃ الدائمہ یا ذا القوۃ المتینہ یا ذا العظمۃ المنیہ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا بدیع السماوات یا جائل الظلمات یا راحم الابرات یا مقیل الاسرات یا ساتر الاورات یا محیی الاموات یا منزل الآیات یا مضاعف الحسنات یا ماحی السیئات یا شدید النقمات سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا مصور و یا مقدر یا مدبر و یا مطہر یا منور و یا میسر یا مبشر و یا منذر
یا مقدم و یا مؤخر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا رب البیت الحرام یا رب الشہر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الرکن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیت والسلام یا رب الفل یا رب القدرت فی الانام سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا احکم الحاکمین یا عادل العادلین یا اصدق الصادقین یا اطہر الطاہرین یا احسن الخالقین یا اسرع الحاسبین یا اسمع السامعین یا ابصر الناظرین یا اشفع الشافعین یا اکرم الاکرمین سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عماد من لا عماد له یا سند من لا سند له یا ذکر من لا ذکر له یا حرز من لا حرز له یا غیاث من لا غیاث له یا فخر من لا فخر له یا عز من لا عز له یا معین من لا معین له یا انیس من لا انیس له یا امان من لا امان له سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسالک باسمک یا عاصم یا قائم یا دائم یا راحم یا سالم یا حاکم یا عالم یا قاسم یا قابض یا باسط سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عاصم من استعصمہ یا راحم من استرحمہ یا غافر من استغفرہ یا ناصر من استنصرہ یا حافظ من استحفظہ یا مکرم من استکرمہ یا مرشد من استرشدہ یا سریخ من استسرکہ یا معین من استعانہ یا مغیث من استغاثہ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عزیز الیا لا یزام یا لطیف لا یرام یا قیوم لا ینام یا دائم لا یفوت یا حی لا یموت یا ملک لا یزول یا باقی لا یفنا یا عالم لا یجهل یا صمد لا یطعم یا قوی لا یذوب سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا احد یا واحد یا شاہد یا ماجد یا حامد یا راشد یا باعث یا وارث یا زار یا نافع سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا اعظم من کل عظیم یا اکرم من کل کریم یا ارحم من کل رحیم
يا عالم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كريم الصاف يا عظيم المان يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللوت يا لطيف السن يا منفس الكرب يا كاشف الزر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا دائي يا قاضي يا رازي يا علي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء حالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجى منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا إليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا إياه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر
Ya Qadiru, Ya Qahir, Ya Fatiru, Ya Qasir, Ya Jabiru, Ya Zakir, Ya Naziru, Ya Nasir, Subhanaka Ya La Ilaha Illa Anta Al-Ghaus, Al-Ghaus, Khalisna Minan Nari Ya Rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الحلقى يا من يشفي المرزى يا من ازهق وابقى يا من امات واحيا يا من خلق الزوجين الذكر والانثى سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق آياته يا من في الآيات برهانه يا من في الممات قدرته يا من في القبور عبرته يا من في القيامة ملكه يا من في الحساب هيبته يا من في الميزان قضاؤه يا من في الجنة ثوابه يا من في النار عقابه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من إليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا محيب يا مصيب يا مجيب يا كبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أقرب من كل قريبين يا أحب من كل حبيبين يا أبصر من كل بصيرين يا أكبر من كل خبيرين يا أشرف من كل شريفين يا أرفع من كل رفيين يا أقوى من كل قويين يا أغنى من كل غنيين يا أجود من كل جوادين يا أرأف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غالبا غير مغلوب يا ثانيا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافيا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نور ليس كمثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أتاه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره حلو يا من فضله أميم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مزلل يا منزل يا منول يا مفزل يا مجزل يا ممحل يا مجمل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى
يا من يسأل ولا يسأل يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار إليه يا من يجزي ولا يجزى إليه يا من يحكم ولا يحكم إليه يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نعم الحسيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا سرور العارفين يا مون المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والكفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنحه يا من العظمة والكبرياء رداؤه يا من لا ترد العباد قضاؤه يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا أتى إلا أتاه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المعوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والسرى يا من له السماوات الأولى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا أطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من عليه يرجع الأمر كله يا من أظهر في كل شيء لطفه يا من أحسن كل شيء خلقه يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا حبیب من لا حبیب لا یا طبیب من لا طبیب لا یا مجیب من لا مجیب لا یا شفیق من لا شفیق لا یا رفیق من لا رفیق لا یا مغیث من لا مغیث لا یا دلیل من لا دلیل لا یا انیس من لا انیس لا یا راحم من لا راحم لا یا صاحب من لا صاحب لا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا کافی من استقفا ہو یا ہادی من استہدا ہو یا کالی من استقلا ہو یا رائی من استرا ہو یا شافی من استشفا ہو یا قاضی من استقزا ہو یا مغنی من استغنا ہو یا موفی من استوفا ہو یا مقوی من استقوا ہو یا ولی من استولا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا اللهم إني أسألك بإسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا ساميك سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يهتق صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع أنين الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك هوائج السائلين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يضيء أجر المحسنين يا من لا يعبد عن قلوب العارفين يا أجود الأجودين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطاء يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل الثناء يا قديم الثناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاه يا مرتا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا من خلقنی و سوانی یا من رزقنی و ربانی یا من اطعمنی و سکانی یا من قربنی و ادنانی یا من اسمنی و کفانی یا من حفظنی و کلانی یا من اعزنی و اغنانی یا من وفاقنی و هدانی یا من آنسنی و آوانی یا من اماتنی و اخیانی یعنی سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یحق الحق بکلمات یا من یقبل التوبۃ عن عباد یا من یحول بین المرء وقلب یا من لا تنفع الشفاعۃ الا باذنہ یا من ہوا اعلم بمن ضل عن سبیلہ یا من لا معقب لحکمہ یا من لا راد لقضائے یا من انقاد کل شیء لامر یا من السماوات مطویات بیمینہ یا من یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمت سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خنسنا من النار یا رب یا من جعل الارض مہادا یا من جعل الجبال اوتادا یا من جعل الشمس سراجا یا من جعل القمر نور یا من جعل اللیل لباسا یا من جعل النهار معاشا یا من جعل النوم سباتا یا من جعل السماء بناء یا من جعل الاشیاء ازواجا یا من جعل النار مرصادا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسلک باسمک یا سمیع یا شفیع یا رفیع یا منیع یا سریع یا بدیع یا قبیر یا قدیر یا خبیر یا مجیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا حیّاً قبل کل حین یا حیّاً بعد کل حین یا حیّ الذی لیس کمثلہ ہے یا حیّ الذی لا یشارک حین یا حیّ الذی لا یحتاج الی حین یا حیّ الذی یمیت کل حین یا حیّ الذی یرزق کل حین یا حی لم یرث الحیاۃ من حی یا حی الذی یحیی الموتی یا حی یا قیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من له ذکر لا ینسا یا من له نور لا یطفا یا من له نعم لا تعد یا من له ملک لا یزول یا من له ثناء لا یحصى یا من له جلال لا یکیف یا من له کمال لا یدرک یا من له کداء لا یرد یا من له صفات لا تبدل یا من له نعوت لا تغیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا رب العالمین یا مالک یوم الدین یا غایۃ الطالبین یا زہر اللاجین یا مدرک الحاربین یا من یحب الصابرین یا من یحب التوابین یا من یحب المتطہرین یا من یحب المحسنین
یا من خوا علم بالمهتدین سبحانك یا نو انوها انا انت نغوت الغوت خلصنا من النار یا رب اللهم اني اسالك باسمك یا شفیق یا رفیق یا حفیظ و یا محیط یا مقیت و یا مغیث یا معز و یا مدیل یا مبدئ و یا معید سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من ہوا احد بلا ضد یا من ہوا فرد بلا ند یا من ہوا صمد بلا قیب یا من ہوا وزر بلا کیف یا من ہوا قاض بلا خیف یا من ہوا رب بلا وزیر یا من ہوا عزیز بلا ذل یا من ہوا غنی بلا فقر یا من ہوا ملک بلا عزل یا من ہوا موصوف بلا شبیح سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من ذکره شرف للذاکرین یا من شکره فوز للشاکرین یا من حمده عز للحامدین یا من طاعته نجاة للمطیعین یا من بابه مفتوح للطالبین یا من سبیله واضح للمنیبین یا من آیاته برهان للناظرین یا من کتابه تذکرة للمتقین یا من رزقه عموم للطائعین والآسین یا من رحمته قریب من المحسنین سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من تبارک اسمو یا من تعالی جدو یا من الہ غیرو یا من جل ثناؤ یا من تقدست اسماؤ یا من یدوم بقاؤ یا من العظمت بہاؤ یا من الکبریاء رداؤ یا من لا تحصى آلاؤ یا من لا تعد نعماؤ سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم اني اسالك باسمك یا معین و یا امین یا مبین و یا متین یا مکین و یا رشید یا حمید و یا مجید یا شدید و یا شہید سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا العرش المجید یا ذا القول السدید یا ذا الفعل الرشید یا ذا البطش الشدید یا ذا الوعد والوعید یا من هو الولی الحمید یا من هو فعال لما یرید یا من هو قریب غیر بعید یا من هو على كل شيء شهيد یا من هو ليس بظلام للعبيد سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
یا من لا شریک له ولا وزیر یا من لا شبیہ له ولا نظیر یا خالق الشمس والقمر المنیر یا مغنی الباعث الفقیر یا رازق الطفل الصغیر یا راحم الشیخ الکبیر یا جابر العظم الکثیر یا عصمت الخائف المستجیر یا من ہوا بعباده خبیر بصیر یا من ہوا علی کل شیء قدیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا الجود والنعام یا ذا الفضل والکرام یا خالق اللوح والکلام یا بارئ الذر والنسام یا ذا البأس والنکام یا ملہم العرب والعجام یا کاشف الضر والعلام یا عالم السر والحمام یا رب البیت والحرام یا من خلق الاشیاء من الادام سبحانك یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم صل علی محمد و آل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك باسمك يا فائل يا جائل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا واهب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بطوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تأذز بقدرته يا من كتر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسولا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا
يا من أحتى بكل شيء علما يا من أحسى كل شيء أدادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا وتر يا صمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب يا خير معروف أريفا يا أفضل معبود أبيدا يا أجل مشكورين شكيرا يا أعز مذكورين ذكيرا يا أعلى محمودين حميدا يا أقدم موجودين تليبا يا أرفع موصوفين وصيفا يا أكبر مقصودين قصيدا يا أكرم مسؤولين سئيلا يا أشرف محبوبين أليما سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب يا حبيب البكينا يا سيد المتوكلين يا هادي يا هادي المذلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب يا من ألا فقهر يا من ملك فقدر فقدر يا من بتنا فخبر يا من أبيد فشكر يا من أسي فغفر يا من لا تهويه الفقار يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري يا زاري يا بازق يا فارغ فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم نعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو
Subhanaka ya la ilaha illa ant Al-Ghawz, Al-Ghawz, Al-Islam min al-Nar ya Rab Ya Mu'inna al-Zu'atha Ya Sahib al-Ghuraba Ya Nasir al-Awliya Ya Qahir al-A'da Ya Rafi al-Sama Ya Anis al-Asfiya Ya Habib al-Atkiya Ya Kanz al-Fukhara Ya Ilah al-Aghniya Ya Akram al-Qurma Subhanaka ya la ilaha illa ant Al-Ghawz, Al-Ghawz, Al-Islam min al-Nar ya Rab يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من واسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوز الغوز الإسلام من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا مؤتي يا مغني يا مقني يا مفني يا مهيي يا مرزي يا منجي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوز الغوز الإسلام من النار يا رب يا أول كل شيء وآخرة يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وسانئا يا بري كل شيء وخالقا يا قابض كل شيء وباسطا يا مبدي كل شيء يا مؤيده يا منشي كل شيء ومقدرا يا مكون يا مكون كل شيء ومحولا يا مهتي كل شيء ومميتها يا خالق كل شيء ووارثا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوز الغوز الإسلام من النار يا رب يا خير ذاكر ومذكورين يا خير شاكر ومشكورين يا خير حامد ومحمودين يا خير شاهد ومشهودين يا خير دائي ومدعوين يا خير مجيب ومجابين يا خير مؤنس وأنيسين يا خير صاحب وجالسين يا خير مقصودين ومطلوبين يا خير حبيب ومحبوبين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوز الغوز الإسلام من النار يا رب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاءه كريم يا من هو بمن أصاه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عظيم
يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أراده أليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خالإسلام من النار يا رب اللهم إني أسألك بإسمك يا مسبب يا مرقب يا مقلب يا مؤكب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خالإسلام من النار يا رب يا من علمه سابق يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من فضاؤه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله أميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خالإسلام من النار يا رب يا من لا يشغله سمع عن سمع يا من لا يمنعه فعل عن فعل يا من لا يلهيه قول عن قول يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه إلهاه الملهين يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى همام العارفين يا من هو منتهى طلاب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خالإسلام من النار يا رب يا هالما لا يعجل يا جودا لا يبخل يا صادقا لا يخلف يا وهابا لا يمل يا قاهرا لا يغلب يا عظيما لا يوصف يا عدلا لا يهيب يا غنيا لا يفتكر يا كبيرا لا يصغر يا حفيظا لا يغفل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خالإسلام من النار يا رب صدق الله العلي العظيم محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد.